خويا الشبيبه، 406 406 406، 10 على 10، l'état تاعها ربي يبارك ما شاء الله. السيارة première main من عند قاوري الخونا حسن، ربي يبارك ما شاء الله، سيارة نقية. خوتي، ربي هذاك اللي راه قاعد يهدر ويقول 406 ب 500 مليون وفي فرنسا ما تلقاهاش وسطوموبيلات ما تدوروش بهم، شوفوا كيفاش داووه ولا شوفوا كيفاش تدوه لطبيب يشوف حالته، راه شوية مش طايق. mais معليش، فهموه برك باللي 500 مليون راهي 25 الف اورو، ديروا فيه لاجر، شوفوا له كاش جولف طلعوه يروح يحوس شويه. قول له باللي هاي لك 406 كيفاش هاي دايره، واسمع ال prix بوذنك خويا. السيارة هذه راهي ماشية 200 الف خوتي، l'état تاعها ما نحكي لكمش، راكم تشوفوا بعينيكم خوتي، ربي يبارك ما شاء الله. اروح نشوف نوريك l'arrière تاعها، عندك ال béquille arrière. السيارة هاي لك ربي يبارك ما شاء الله. دوك نديكم تشوفوا الموتور تاع السياره. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. 25 الف اورو، قال 500 مليون. شوفوا ها هي لك، شوفوا فيها القودرو تاعها، الامورات الزينة جايتين. déjà قول له انت راه ما عندكش القودرو في الكروسه تاعك، هنا راه فيها اللوش شويه. معليش، قول ربي يسهل ان شاء الله، معليش، بصح قول له ودي ما تهدرش، ما تقولش 500 مليون راها شويه. قول له تفوق لنا بيجو، راك راح دنا معاهم المشاكل. دوك بيجو يخرج لنا les moules من الارشيف ويحط لنا 406 ب 500 ولا غير باصينه. شوف الله يبارك، اصبر نفتح لك ال capot، اصبر. صلي على النبي صلى الله عليه وسلم. ربي يبارك ما شاء الله، levier de vitesse، امورات الزينه، ربي يبارك. الموتور ها لك، نضربوا لك ضربه تاع كارشير هنا، نقول لك حاجه، وجهك تشوفه في الموتور. الفايدة والحاصل، الكروسه راهي 3500 وفيها مساعدة زينة ياسر، فيها مساعده. اللي معول مرحبا به. انا هو بالذات، ربي يحفظك ان شاء الله، بارك الله فيك. للبيع 3000 ونص ونساعدك. الفايدة خوتي، خلي لكم les informations تاع 406 هذه، اللي محتاج حاجة مرحبا به. سلام.